السلام عليكم. اليوم معكم كويو في فيديو جديد. اليوم غادي نلعبوا لعبه Minecraft من single player في السلسلة الاسطورية ديالنا. المهم الدراري، في الحلقة اللي فاتت الدراري درنا الفانوس الاسطوري الدراري اللي كاين في المنطقة ديالنا، وان شاء الله اليوم غنبداو في مشروع من المشاريع اللي هو غيكون مشروع ديال القرية ديالنا الدراري. داكشي علاش خليكم مع الفيديو باش تعرفوا شنو غادي يطرا في هذا المشروع هذا ان شاء الله. خليكم مع الفيديو. المهم الدراري، ان شاء الله اليوم غادي يكون الشغل ديالنا كله على هاد المنطقة هادي. غندوروا واحد السور كبير على المنطقة ديالنا تقريبا، ماشي المنطقة ديالنا الدراري، ولكن غيكون جامع تقريبا من ديك البلاصة وغيدور وغيجي من هاد البلاصة هنا وغادي يجمع القرية كاملة الدراري. المهم وغادي نبنيو فيها شي جوج ديور ولا دار الدراري ونقادوها شويه. المهم هذا هو الفانوس الاسطوري اللي قادينا في الحلقة اللي فاتت. غادي نوريكم الدراري شنو تزاد في السلسلة ديالنا الاسطوريه، السلسلة ديالنا الناضيه الدراري. المهم صيبت ال nano farm في هاد البلاصة هادي ودرت الباب هنايا. وطبعا الدراري اللي ما عارفش طريقه اللي تصاوب nano farm في Minecraft، هي اللي صيبت الدراري في السلسلة اللي فاتت. المهم الدراري غنخلي لكم الفيديو ديالها في صندوق الوصف ولا في اول تعليق ولا فين ما غنخلي لكم الدراري. المهم هذه هي ال nano farm ديالنا. تسنى نوريها لكم كيفاش كتخدم. ناخذ بطاطس، هانتوما نشعلو هادي ونبداو نزرعو. ها هي كانوا عندنا 48 ولا ما عرفت شحال، اما بداو كثروا الدراري. ها هو اللي عندنا stack، واخا ما فيهاش كميات ديال ال bone meal مزيانه كبيره، ولكن قاضيه لينا الغرض طبعا الدراري. وصيبت الدراري ال mob trap اللي كنت ديما كنقول لكم غادي نصايبو. الصراحة ما صايبتش داك ال mob trap اللي كنت ناوي نصايب. كنت ناوي نصايب الدراري ال mob trap اللي على شكل طبقات، ولكن ملي صايبته ما صدقش ليا. داكشي علاش بنيت غير داك الاخر العادي. والمهم الدراري دابا غادي نمشيو ليه. طبعا ال iron farm ديالنا الاسطورية باقا خدامه. المهم دابا غادي نمشيو للمشروع ديال، المهم الدراري دابا غادي نمشيو لل mob trap وغادي نوريكم كيفاش كيخدم الدراري. وجمعت فيه كمية ديال السيديات اسطورية وفلت هاد المنطقة شوية حتى هي الدراري. يلا نمشيو للمنطقه. المهم الدراري هذاك هو ال mob trap ديالنا. دابا ها هو الدراري، هو هاد ال mob trap ديالنا الاسطوري. الصراحة كيعطيني كميات ديال XP قليله، ولكن الموارد اللي فيه كيعطيني كميات مزيانه الدراري. المهم هادو كانوا من الموارد اللي كنا كنستعملو باش نبنيوه. شاط ليا هاد الشيء. وها نتوما الدراري شوفوا شحال ديال الكاسيطات والكميه ديال العظام ديال ال skeleton وداك الشيء. شفتوا الدراري شحال كميات زوينه. داكشي علاش غادي نهزو معانا، نديو معانا كميات ديال ال bone meal نقدروا نحتاجوهم. والمهم الدراري غادي نرجعوا للمنطقة ديالنا ونبداو في المشروع ديالنا. المهم الدراري هادو هما الاغراض راهما كاينين في الصندوق اللي غادي نبنيو بهم السور، وعاد باش من بعد غادي نبداو في البناء ديال الدار ديالنا الدراري، اولا شي دار في القريه. ومن بعد كل مرة والدراري خلف الكواليس ولا معاكم نبنيو شي دار الدراري. المهم السور غادي نبداه من هنا، من هاد البلاصة هادي بحال هكا نطلعو. يكون داكشي عشوائي، غيكون داكشي عشوائي الدراري، ما غاديش يكون زعما بالعبارات وهادي وكذا. بحال هكا مثلا تهرس الطن، حيد عليا هذا، هادي هنا بحال هكا. المهم الدراري غادي ندير واحد الجزئية منه وغادي نوريكم كيفاش غادي يكون داكشي. One hour later. المهم الدراري بعد مرور واحد الوقت شوية الدراري، oh my God الشتا جات عاوتاني. المهم الدراري قاديت السور وبنيت اول دار في القرية الجديدة ديالنا الدراري. والمهم دابا غادي نمشيو ونوريكم القرية الدراري. okay الدراري دابا غادي نمشيو للمنطقة وغادي نوريكم. ساحرة ساحرة، الحمد لله ما دارت ليا حتى potion. okay وراه هو الدراري السور، عرفتي السور قداش الدراري عملاق. هادي هي البوابة ديال السور شو قداش. وراه هي الدار الدراري، اول دار بنينا في اول دار بنيتها بوحدي الدراري. والمهم هذا هو السور الدراري، داير من هاد الجهة هادي وغيمشي تا لهيه. وطالع. وان شاء الله هاد البلاصة غنعمروها بالديور الدراري، وشحال من حاجة اللي تكون فيها زوينه. المهم دابا شنو خصنا نديرو؟ دابا غادي نقاد شوية ديال ال design من حدا هاد الدار هادي، وندير شوية طرقات من حداها. اي دار درتها غندير شوية حداها ديال الطرقات باش نحدد الدراري الطرقات. مبغيتش نخلي هادو ديال القريه، داكشي علاش الدراري. المهم غنجيب الموارد اللي غنحتاجو في داكشي وغادي نرجعو. الدراري، جبنا بعض الاغراض. المهم غنبني دابا هنا واحد الشجره. غنطلعو واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، بحال هكاك. وغنجيو نديرو بحال هكا، نصايبو زعما بحال جذوع زعما. okay، غادي نحتاج هداك سميتو، غنحتاج trapdoor الدراري، trapdoor و slab غنحتاجوهم حتى همايا في التصنيع ديال ال design وداك الشيء، باش تجي الشجرة شوية باينة راه انها زعما راه. لا، حيد هذا من هنا، let's go، حط هادي هنا. المهم وغنقادو بحال هكا الدراري. صايب الشجرة بحال هكا وجبت شوية الموارد واحد اخرين. المهم غديروا ليها بحال هكا الدراري. حطيت شوية trapdoor هنا وداك الشيء، ومن بعد غادي تدوروا الشجرة كاملة بال leaves وتقادوها الدراري. وكما قلت لكم غنزيدو بحال هادو مثلا، تسناو الدراري، بحال هكا مثلا، تحطوا bloc من هذا، تحطوا هذه هنا، تحطوا وحده هنا، وحده هنا، بحال هكا الدراري. تقريبا تيخرج لكم الشكل اللي بغيتو وتقادوهم الدراري. والمهم دابا غادي نقاد هاد الشجرة هادي ونقاد، ومن بعد نوريكم ال design ديال الارضية كيفاش غادي يكون. A few moments later. okay الدراري، تقريبا هذا هو اللي يكون الشكل ديال الشجرة ديالنا الدراري. حاولت نهبط شوية ال leaves من هنا باش تبان الشجرة واقعية شويه. المهم ودابا غادي غنجيو من جهة الدار من هنا، وغادي نحيدو لينا ال dirt اللي كاين قدام الدار باش نصايبو لينا الطريقة الدراري بحال هكا. من بعد غادي تجيو وغادي تعمروها كاملة بالبلوكات ديال هذا سميتو stone، ماشي الاخر، ماشي هذا، ماشي هذا، ماشي ال cobblestone، غير بال stone الدراري. ومن بعد نوريكم شنو نديرو من بعد ما نعمر هاد البلاصه. المهم الدراري، بعد ما عمرنا هاد البلاصة غادي تهزوا ال pickaxe ديالكم. انا هزيت ال silk touch باش يهز ليا البلوكات ديال stone مزيانه الدراري. وغادي تجيو وغادي تبداو تهرسوا بحال هكا. انا عندي ال pickaxe كيهرس بالزربه، غادي يكون الخدمة مزيانه الدراري، بحال هكا عشوائيا، بحال هكا من قدام الدار، بحال هكا وبحال هكا. المهم الدراري، من بعد غادي تبداو تجيو هنايا تحطوا في بلوكات stone cobblestone عشوائيا تا هما بحال هكا، هادي هنا وهادي هنا، هادي هنا، هادي هنا، بحال هكا البلوكات عشوائيا الدراري راح غتحطوهم. okay، نحطو هادو هنا. المهم من بعد الدراري غادي تجيبوا اي حاجة وغادي تبداو تحطوا فيه، مثلا واحد تما، هذا هنا، بحال هكا. نجيبو هاد ال block هادي اللي ما عرفت سميتها، I don't know ما سميتها، ولكن حطيت هذاك الاخر ال cobblestone stone وطلع ليا هاد البلوكه وقلت اجي نجربها. المهم نحيدو هادي من هنا. كانت عندي واحد البلوكه اخرى الدراري، تا ال gravel، تسنى، ال gravel تا هو، تا ال gravel راه مزيان الدراري، تا هو راه غينفعكم في ال design. okay، المهم الدراري، بحال هاد الشكل الدراري تبقاو تصيبوا الطرق ديالكم، وقولوا لي كيفاش جاكم الطرق الدراري. الى عجبوكم نكملوا عليهم، ما عجبوكمش الدراري نحيدهم وندير الشكل اللي غيعجبكم الدراري. وتقدروا تجيو عاوتاني وديروا بحال هكا، بحال هكا، وهادو هكا، بحال هنايا هكا. والمهم الدراري، نتوما كي جاكم داكشي؟ قولوا لي كي جاكم. المهم الدراري، هادشي هو اللي كان في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لنا معكم واحد ال like، اشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وقولوا لي الدراري شنو ندير في الحلقات الجاية في هذه القرية الدراري وافكار اخرى. وبسلامه عليكم الفيديو الجاي.